أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. أحسن يا شيخ، أحسن ما شاء الله ما شاء الله. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. عند الله أتقاكم. إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. ممتاز والله ممتاز. ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا. إن الله غفور رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم وجعلناكم شعوبا وقبائل
تعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. سبحان الله ما شاء الله الله أكبر. إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.